السلام عليكم ورحمة الله على أحلى متابعين، كل عام وانتم بخير. النهاردة جايبه لكم معايا غسالة فريش. لو كنت عروسة وبتجهزي نفسك، ولو كنت ست بيت وبتجددي وبتفكري تجيبي غسالة فريش، يبقى لازم تعرفي عنها كل حاجة قبل ما تشتريها. هقولك على كل مواصفاتها ومميزاتها وعيوبها، وفي ايدك تقرري إن كنت تشتريها ولا لا. أولاً غسالة فريش فيها مميزات كتير وجودتها كويسة وسعرها كمان مناسب، فهتلاقيها منتشرة وعليها الطلب كتير، لأن في ناس كتير بتدور على الجودة كويسة وفي نفس الوقت يكون سعرها على قد الإيد. غسالة فريش فيها المواصفات دي. وعلى فكرة غسالة توشيبا كمان سعرها هتلاقيه برضو في المتناول. هما الاتنين سعرهم قريب جدا من بعض. طبعا هقولك على كل التفاصيل وكل المميزات والعيوب اللي تخليكي تفكري وتراجعي نفسك قبل ما تشتريها. أول ميزة معانا في غسالة فريش إن فيها أحجام متنوعة وسعات مختلفة كتير، من أول 3 كيلو لحد ما توصل 14 كيلو. أكبر سعة في غسالة فريش 14 كيلو، على الرغم خلي بالكم إن في غسالات تانية تلاقي فيها 16 كيلو و17 كيلو، في سعات عالية كتير عنها، بس دي بتوصل معانا لحد 14 كيلو. وده طبعا بيخليها مناسبة لناس كتير، يعني في ناس ما بتحتاجش، يعني هم فردين ما بيحتاجوش الساعات الكبيرة في الغسالة، فهتلاقي مناسب ومتوفر كل الساعات اللي تريح أي حد. وتاني ميزة معانا إن غسالة فريش فيها جودة في الخامات وجودة في التصنيع، والموتور بتاعها قوي بيستحمل إن هو يشتغل ساعات طويلة. بس عايزة أقول لكم على حاجة، غسالة فريش متوفر منها موديلات كتير. طبعا كل ما زاد السعر كل ما زادت التكنولوجيا والتقنيات المتطورة اللي موجودة في الغسالة. يعني أحب أقولك تيجي تشتري أي جهاز أيا كان إيه هو أو أي شيء عموما، ما تبصيش للأرخص في السعر، بصي للي سعره مناسب وتكون جودته كويسة. تمام؟ فهتلاقي الموديلات اللي سعرها عالي في غسالات فريش هتلاقيها متطورة شوية، وهتلاقي البرامج بتاعتها كتيرة، والاهتزاز بتاعها بيكون أقل، وعدد لفات الغسالة بيكون أكتر. عدد لفات الغسالة كل ما بيكون أعلى كل ما نظافة الغسيل وجودتها بتكون أنظف أحسن. فاهمني؟ يبقى كده قبل ما تشتري أي غسالة سواء كانت فريش أو أي نوع تاني من الغسالات لازم تعرفي عدد لفات الغسالة إيه، والموتور اللي معانا هيكون انفرتر ولا لا. وطبعا انا كنت قلت لكم انفرتر يعني بتوفر في الكهرباء ومبتعملش صوتها بيبقى هادي جدا، وكمان الاهتزاز بتاعها بيكون اقل. ده الموتور الانفرتر. فلازم برضو تسألي عن الموتور، تسألي عن عدد اللفات في الغسالة سواء كانت فريش او لا. من المميزات برضو اللي موجودة معانا في موديلات في غسالات فريش ان موجود منها موديلات كتير زي ما قلت لكم. في الموديلات الحديثة وهتلاقي سعرها عالي شوية، وفي الموديلات العادية، وفي كمان منها يعني جميع الأنواع، يعني غسالات تحميل أمامي وتحميل علوي زي الفوق الأوتوماتيك دي، وفي الغسالات اللي هي النص أوتوماتيك عارفينها اللي هي ليها حوضين، في منها أنواع كتير. وطبعا غسالة فريش فوق اوتوماتيك هتلاقيها غسالة اقتصادية في المسحوق زيها زي باقي كل الغسالات الفوق اوتوماتيك، تقدري تستخدمي مسحوق عادي بدل المسحوق الاوتوماتيك الغالي. واهم ميزة موجودة معانا في غسالة فريش فوق اوتوماتيك ان اسعارها اقتصادية جدا في متناول الايد، تقدري تختاري اي موديل بالسعر اللي يناسبك، لان اقل سعر فيها يعني من الموديلات المختلفة بتعمل 600 جنيه، وأعلى سعر من أعلى وأجود حاجة في غسالات فريش بيعمل 8000 جنيه، يعني أقصى تمن عندها هو 8000 جنيه. فهتلاقيها منتشرة ومطلوبة بسبب سعرها. أما بقى عن عيوبها اللي لازم أقول لكم عن العيوب بتاعتها بالتفصيل علشان لو بتقرري تشتريها تبقى انت عارفة بتشتري ايه. أول عيب فيها إن صوت الغسالة فريش فوق أوتوماتيك بيكون عالي، يعني معنى كده إن الموتور بتاعها مش انفرتر. تمام؟ ده على الرغم من كفاءتها في الغسيل وتنظيف الهدوم وإزالة البقع، إلا إن صوتها ناس كتير اشتكت منه. وتاني عيب معانا في غسالة فريش إن الاعتماد كلي على مادة البلاستيك في التصنيع في بعض الموديلات في غسالات فريش. وطبعا لما المنتج يكون البلاستيك، مادة البلاستيك هو شكل أساسي في التصنيع، بيبقى سهل إنه يتلف ويتكسر منك، يعني طبيعي.
وكمان فيها عيب ناس كتير اشتكت منه، ان مدة الضمان بتاع غسالات فريش بيكون مدته سنة واحدة تقريبا. في بعض الأنواع بتكون مدة ضمان الغسالة ضد عيوب الصناعة هي سنة واحدة. فطبعا في ناس بتبقى محتاجة يبقى 3 سنين 4 سنين، وفي بيوصل ل6 سنين، وغسالات طبعا زي ما قلت لكم حتى غسالة كريازي كان بيوصل الضمان ل10 سنين. وطبعا كالعادة واللي معروف عن فريش عدم كفاءة خدمة ما بعد البيع. طبعا أنا قلت لكم على المعلومة دي لما كنا بنعرض فيديو سخان فريش. السخان كويس، بس كفاءة خدمة ما بعد البيع دي من أهم العيوب اللي موجودة معانا في فريش. طبعا العيب كمان اللي أنا مش بحبه لو موجود في أي منتج ما بحبش أجيبه، لو قطع الغيار بتاعة المنتج مش متوفرة. فطبعا عندنا من أبرز العيوب في غسالات فريش إن أي جزء فيها يتعرض لمشكلة أو للتلف، في صعوبة إنك تلاقي قطع الغيار بتاعتها عشان تستبدل الجزء التالف، فطبعا في صعوبة، وده لو لقيتيها يعني. وآخر عيب معانا إن غسالات فريش ما بيتوفرش منها فريش عموما مراكز خدمات صيانة في كل مكان. يعني لما تكون خدمة العملاء مش متوفرة كويس والخدمة مش كويسة، فهتلاقي طبعا مراكز خدمات الصيانة برضو هتلاقيها إن لقيتيها يعني مش كتيرة. كده أنا قلتلك على كل المميزات والعيوب اللي موجودة في غسالة فريش بالتفصيل، سواء كان الموديل اللي معايا ده أو أي موديل تاني. أما بقى عن لوحة المفاتيح والمواصفات في غسالة فريش اللي معانا 11 كيلو، هي مش محتاجة إني أشرحها، زي ما قلت لكم برضو زي غسالة توشيبا برضو مش محتاجة شرح. فهتلاقي كل زراير مكتوب عليها الكلام بالعربي وشرحها نفسها جدا، مش محتاجة مني أي كلام. هتلاقي فيها البرامج السريعة والبرامج للغسيل شديد الاتساخ، وبرامج برنامج للجنس وبرنامج البطانية اللي أنا بقولك ما تستخدميهوش أبدا على طول في أي غسالة، اوعي تستخدمي برنامج البطانية. تمام. وهتلاقي فيها طبعا السخن والبارد، هي شرحة نفسها. تمام. هقول لكم بقى على أسعار غسالات فريش الفوق أوتوماتيك بالساعات المختلفة بتاعتها. أولا سعر غسالة فريش فوق أوتوماتيك 14 كيلو عاملة 6444 جنيه. سعر غسالة فريش فوق أوتوماتيك 10 كيلو لونها أبيض 5555. سعر غسالة فريش فوق أوتوماتيك 13 كيلو لونها فضي 6490 جنيه. وزي ما قلت لكم قبل كده الغسالة اللي لونها أبيض بيكون سعرها أقل 200 أو 300 جنيه من الغسالة اللي لونها فضي. وسعر غسالة فريش فوق أوتوماتيك 12 كيلو أبيض 6111 جنيه. أنا كده قلت لكم على كل المميزات والعيوب والمواصفات، وكمان الأسعار اللي موجودة في بعض الساعات في غسالة فريش. أتمنى تكوني استفدتي، ولو كنت استفدتي مني بمعلومة بسيطة ما تنسيش تعملي اشتراك ولايك وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد، وأقدر أفيدك بإذن الله بمعلومة جديدة. كانت معكم حياة شلهوب، دمتم في أمان الله وحفظه.